اش والله خوت بالي بحال اللي هو نيشان. اش حيت قالوا لي اغلبيه غيكونوا عندكم هنايا. انا راه جيت نقلب على جسم قنيطره ومقنيطره مشيت الرشيديه، وقالوا لي راه غيكون عند الرحاله ولا غيكون عند الناس اللي كيسرحوا الغنم. واش الدراري معكم عمر النساري في فيديو جديد. المهم الخوت سمعوني مزيان دابا وسمعوني مزيان في الفيديو كامل، حيت اليوم غندويو لكم على واحد لاراس اللي فريمون غابره او فريمون نادره او فريمون المهم بالرجوله الخوت. هاد لاراس اللي حنا مواليها ضايعين فيها. باش نجيكم من الاخر قبل ما نبداو الفيديو ما تنساش واحد جيمو كومونتير، واللي اول مره غيشوف عمر النساري واحد سبسكرايب، وديك الساعه نكملوا الفيديو ديالنا. واش الدراري معكم عمر النساري فيديو جديد. هذا الفيديو هذا غيكون سبيسيال ديال بصح. علاش غيكون سبيسيال؟ حيت غنديروا واحد الرحله لاول مره غنديروا بحالها في لاشين ديالنا. هذا الفيديو هذا غنقلبوا على واحد الكلب اللي فريمون غابر ديال بصح، وبصح ما كاينش، وبصح حنا ضايعين فيه، وبصح حنا كنفتقدوا ليه. وهذا الكلب هذا هو ديال المغرب 100%. غتقولوا لي يا عمر كيفاش ديال المغرب 100%؟ انا نشرح لكم. مثلا الخوت البيرجي المون ديال المانيا، البيرجي مالينوا ديال بلجيكا. حنا الخوت عندنا البيرجي العادي اللي هو ديال المغرب. وكاين اللي بزاف منكم دابا غيقول واش المغرب جا هو عنده لاراس؟ حنا عندنا الماركه ديالنا. كيفاش؟ الخوت حنايا عندنا العراس ديالنا واللي هو هذا العادي، واللي هو غادي نمشيو نقلبوا عليه وغنمشيو نجبدوه وغنمشيو نوريه لكم كيفاش داير. وان شاء الله الا لقينا شي وليدات اللي كاينين فريمون نقدروا نجيبوه معنا، ما لقيناش غنبقاو نقلبوا عليه حتى نلقاوه ما كاينش غرام ديال المشكل. المهم الخوت حنا دابا بالضبط وصلنا لهاد البلاصه ها هي، ولقينا هاد الكليبات ديال العايدين اللي في الطريق. ما عرفتش صراحه واش نورمالمون بير راس ولا لا، ولكن هذا يعني بان لي عنده دوك المواصفات ديال العايدين. اش زيد بحال هذا تكون. لا هذا ماشي، ما محسوبش على العايدي، باين بحال داك الشكل ديال الكلاب ديال الصيد بحال هكاك. وعندنا واحد الكليب اللي ناعس هي، شوفوا راه بغا يوقف حتى هو باش يبان لكم مزيان. ما عندوش ستوندار ديال العايدي، ولكن انا عجبني هذا الخوت. اش وكاين واحد الشيول هذا دابا نوريه لكم. انا نوريه لكم دابا. نو غير باش تكونوا عارفين واحد الحاجه الخوت، بالنسبه لهاد لاراس كان معترف بها عالميا. دونك دابا ما بقاش اللي كيتسوق ليها، واخا نعطيوها الناس فابور ما باقينش باغيين يربيوها. علاش؟ حيت تلاحوا الكليبات ديال الاجانب. كما كنقولوا نفس الشيء ولكنكم تحبون الكفار. وكما كتشوفوا الخوت عندنا واحد الشيول هيها، ما عرفتوش واش ديال العايدي ولا غير مكروز. هاك نوض لا هادي الخوت كما كتشوفوها كلب. هادي كلب ولكن ماشي ديال العايدي، كروازيه. ماشي كروازيه يعني نورمالمون غير عاديه غير هاروش. المهم الخوت كما كتشوفوا هادو هما الكليبات اللي لقينا اول وحدين بدينا بهم، ولكن الغريب في الامر شوفين عايشين غير وسط الجبال، يعني ما كاينش زعما منين يجيبوا الماء ولا الماكله، ومع ذلك عايشين بخير. وعلى حساب ما سولت قال لك هاد الكليبات تيكونوا ديما في جنب الطريق كيساينوا الكيران اللي كيدوزوا كيلوحوا لهم الماء. يعني الخوت بحال اللي بغينا نقولوا هاد الكليبات خدامين غير مع الكيران او الناس اللي كيدوزوا من هنايا كيلوحوا لهم الماكله ولا الخبز. والدليل هو هذا، انا نوريه لكم. ها انتم الخوت كيما كيبان لكم الخبز فين مرمي.
دونك الخوت فيما كيدوز شي واحد او الناس اللي تكون عارفنا الطريق وعارفنا الكليبات كاينين هنايا كيلوحوا لهم الخبز. المهم هادو اللي بدينا بهم دابا ماشي دي عادي يعني بيور راس، حنا عاد يلاه دابا غادي نقلبوا عليهم، هما تيكونوا وسط الجبال يعني ما غتلقاهمش جنب الطريق، ديما غتلقاهم يعني لداخل، ولكن ماشي مشكل. درنا هاد الفلوق باش غنمشيو نقلبوا عليهم ونشوفوهم فين كاينين ونشوفوا هاد لاراس يعني لي بيور راس مغربيه. عموما الخوت يعني فاش بغيت نسول على هاد لاراس او هاد الكلب هذا فين نقدر نلقاه، يعني بزاف ديال الناس او الناس القدام اللي كانوا زعما كيعرفوا هاد لاراس فين كاينه، اغلبيه ديالهم قال لي تلقاهم في المناطق يعني الجبليه يعني في الاطلس، وثانيا غتلقاهم في اقليم ديال ميدلت حتى محضيت وزايده. حنايا دابا الخوت غادي نشوفهم ونشوفوا واش فرات الهضره اللي قالوا واش كاينه بصح ولا لا. هاد السوله هذه الا قلبتوا ليها غتلقاوها يعني واعره ديال بصح، يعني تقدر تكون فايته الصحه بالمالينوا، فايته الصحه بالبرجي المون اللي معروفين واخدين الشنا عندنا في المغرب، ولا راس ديالنا اللي هاملنا. وغتشوفوا الخوت ان البير راس ديال هاد لاراس هذه ما بقاش. علاش؟ حيت هاملينها يعني هاملينها ديال بصح، ما كاينش اللي مهلي فيها، ما كاينش اللي باقي عنده ديك الفكره اللي ربيها، قليل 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 ديال بصح. وكما كتشوفوا يعني في الكليبات اللي لقينا قبل كامل مكروزن، وكاين واحد اللي قلت لكم يعني عنده العبارات ديال العادي ولكن حتى هو راه مكروز. حنا حاليا عاد يلاه غادي نشوفوا البير راس ديالو ديال بصح في كاين. المهم الخوت في هذه الوقيته اللي شاد فيها الطريق بالضبط كنتلاقى بواحد الراعي ديال الغنم في الطريق، غنحاول نمشي عنده ونسولو ونقول له فين ممكن نلقاه. المهم الخوت دابا حاليا حبسنا هنايا، لقينا واحد الراعي ديال الغنم اللي خدام هنايا كيسرح الغنم، وقلت علاش ما نسولوش، يعني هاد الناس هما اغلبيه اللي تكون عندهم هاد العيديات. السلام عليكم. وكي داير الحاج؟ بخير هانيه. وبغيت نسولك الله يرحم الوالدين، كدوي عربيه ولا الشلحه؟ جوج بعدا. معلم كذا بخير؟ هاني صحة لاباس؟ الله يحفظك. جاي من الراشديه وكنقلب على داك الكلب ديال الاطلس الفري، بغينا نشوفوه زعما كي داير واش عندكم هنايا، حيت قالوا لي اغلبيه غيكونوا في هاد القناه هادو. كلاب؟ الكلب العايدي، كتعرف العايدي؟ العايدي بحال هذا كاين واحد، راه حيت قالوا لي اغلبيه غيكونوا عندكم هنايا. انا راه جيت نقلب على شي مقنيطره، ومقنيطره مشيت الراشديه وقالوا لي راه غيكون عند الرحاله ولا غيكون عند الناس اللي كيسرحوا الغنم. لا لا شوف القصر موجود تما. فين قلتي؟ القصر. القصر. الله يرحم الوالدين، الله يحفظك لينا، شكرا. لا ولا ما نعرف فين مشاو. فري دوك اللي تكونوا كبار ومزغبين شويه ديال المغرب هذوك الاصل المغربي هذوك. هي الكلب. هي الله يرحم الوالدين. يا الخليمه. اي هما هذوك الله يرحم الوالدين. المهم موجود تما والخريب موجود. المهم الخوت واحد المعلومه اخرى، يعني هاد العايدي كتعني بالشلحه هي الكلب، يعني كما سمعتوا السيد نيش قال لي هي فاش قلت له العايدي قال لي اي هو هذاك الكلب. المهم الخوت مازال غنضربوا الطريق نعات ليا لهيه وان شاء الله راه غادي نلقاو. المهم الخوت بس هنا يبان لي واحد الشكل ديال العايدي راه هو اللي كيبان لكم، وقال تنضل نقرب له غادي يبقى يهرب. هاد البلاصه بالضبط كاينه في ازرو، نصاب زعما يخلينا نقربوا ليه باش نتاكدوا منه واش هو ولا لا، حيت تقريبا هادو هما المناطق ديالو بزاف، حيت تقريبا هادو هما المناطق اللي كيتواجد فيهم. اش والله الا خوت بالي بحال اللي هو نيشان. اش كيتيقش ما كيتيقش الدراري. اش خوت كنسمع صوت القرود. اش
نو نو اش تبان لي بيور راس عايدي هذا ولكن باقي صغير. اش كما كتشوفوا الخوت من الصفات ديال هذا العايدي هذا هو اصلا ما كيتيقش. انا واخا قربت له بغيت نعطيه ياكل ساعه ما بغاش يتيق فيا. اش يا صاحبي ما تخافش مني. الصراحه الخوت هذا الكليب هذا فريمون عجبني، واخا تيبان لك ماشي هو هذاك، ولكن يعني كتحس به فاش كتشوفو اون فاس قدامك كتحس به وكيعجبك. خوت هرب مشى بحالو طلع للجبل. اش دونك صعيبه الخوت فين تقدر تشد شي كلب بحال هكا، خصوصا في هاد المناطق هادو اللي تكونوا واعرين. صافي مشى بحالو اللي تيكونوا واعرين في اي لحظه يقدروا يهجموا عليك القرود في هاد الغابه هادي، غير باش ديروه في بالكم وصافي. المهم الخوت هذا مشى، حنا مازال عندنا الرحله طويله، دونك نمشيو نشوفوا الكليبات اللي باقا ديال العيد. الا لاحظتوا الخوت واحد حاجه، الكلب لقينا في الاول كاع يعني شويه ما بيش، ولكن هذا تيبان لي احسن من الاول، غير هو باقي صغير مازال ما مبينش مزيان. بغير باش تعرفوا واحد الحاجه، هاد الكليبات هادو غير مؤخرا دابا واحد 8 سنين بحال هكاك كانوا كيجيو الناس من اوروبا، كيجيو للبوادي كيمشيو للاطلس وكيقلبوا على هاد لي راس ديال العيدي وكياخذوهم للناس، حيت دوك الناس اللي ساكنين تما ما عندهمش شي درايه بهاد لاراس، وبامكانهم اي حاجه عطاوها للناس مقابل دوك الكلاب كياكسبتيو وكياخذوا لهم دوك الكليبات اللي فغي عايدي وكيديوهم لبرا باش يستنسخوا منهم ويخرجوا منهم وليدات. بعدا عبعوز ما نشوفو مساكي حبايبتي سميتو سميتو شنو دابا راس الكناش عندكم خصنا باش نعرفوه في الكناش الكناش ديالو ياك جيبي لي البطاطا جيبي الوراق ديالو. الدراري ما عرفتش فين دابا. C'est très caractéristique. On trouve parfois en Europe des chiens, mais avec des chiens de l'Atlas, mais qui n'ont pas des. Il faut regarder la robustesse des pattes. Hein. C'est des chiens qui sont très rustiques. D'ailleurs, vous voyez que les conditions où ils vivent sont pas excellentes. Et donc, c'est quand même des chiens qui arrivent à survivre dans ces conditions-là. Et ils sont très bien adaptés à leur milieu. C'est ce qu'on défend nous, parce que bon. On estime que si on a un chien de cette beauté, un chien qui est aussi bien adapté à cette région, il faut qu'on fasse un effort, nous, à la fois pour conserver quelque part ce patrimoine, et puis surtout pour que les personnes de la région prennent conscience de leur richesse. Une opération fructueuse, car un des Aïdis est, semble-t-il, exceptionnel. Salam alaikum. Et c'est ce chiot noir qui attire toutes les convoitises. C'est un chiot qui promet beaucoup. On trouve un poil. Je vous disais que c'était des chiens qu'on considérait un peu comme auto-nettoyants parce que le poil est sec et il ne tient pas la poussière. C'est un chiot qui courait dans l'herbe et dans les cailloux et dans la poussière il y a 2 minutes et le poil est glisse et brillant. En revanche, il aurait besoin d'un peu d'être déparasité. Ça, c'est un autre problème. Pendant ce temps, à l'intérieur de la Raïma, Mohamed Machmoum cherche à négocier le chiot. Il veut le ramener chez lui à Casablanca. Donc on a demandé est-ce qu'il est prêt à céder le chiot. Mais il a dit il est prêt à la limite à céder même sa fille. Mais pour le chiot, il est tellement cher, il est tellement aussi cher que la fille, mais ça montre l'attachement et l'importance. Donc il ne peut pas s'en passer parce que son fils, il a une liaison tellement avec il l'aime beaucoup qu'il ne peut pas le priver de cet amour. Donc pour elle, il est prêt à céder même l'un des enfants. غير باش تعرفوا واحد الحاجه، كما كتشوفوا هاد لاراس ما كاينش اللي مسوق لها في المغرب وحتى واحد ما كيربيها، وكما قلت لكم واخا نعطيوها لشي واحد فابور ما غاديش ياكسبتي ويقلب عليها. الا جيتي تقلب على هاد العايدي في برا بشحال غادي تلقاه؟ غتلقاه 900 ديال الاورو، 1000 ديال الاورو، 1500 اورو. هادشي يعني فريمون دايرين له قيمه ليها وقليل. بالنسبه للناس اللي ما كيعرفوش الاورو غادي نقدر نقول لكم انه لو شيو الواحد يعني كليب صغيور ديال العايدي غتلقاه برا ب 9000 درهم
10,000 درهم، 15,000 درهم، 20,000 درهم، 30,000 درهم. هي 180,000 ريال، مليون، مليون ونص، 2 المليون، حتى 3 ديال المليون. المهم الخوت باش ما نطولش عليكم، بحال هكا غادي نكون وصلنا للنهايه ديال الفيديو. كما قلت لكم ما تنساوش واحد جيم وكومونتير، واللي اول مره غيشوف عمر المساري ما ينساش واحد سبسكرايب باش ديما بقيت توصل بالجديد. يلا الخوت كان معكم عمر المساري ان شاء الله. المهم الخوت غدا كاين واحد الماتش واعر ديال 1 اكس بيت ما بين مانشستر يونايتد ومانشستر سيتي. بعدا انا غادي نصوت على مانشستر يونايتد، حتى انت دخل صوت بهاد الكود بروم اللي غادي نخلي لك، وغتلقاو اللين في اول كومونتير.